السلام عليكم، مرحبا بالاخوان. اليوم عندنا هذا مجفف الشعر، ها هو. غادي نحاولوا اننا نصاوبوه كاملين ان شاء الله الى كتاب. انا غنديرو في الضوء حاليا ونشوفوا. فاصل تماما، ما خدامش. حنا غنحلوه، نكتشفوا السبب ديال العطل. بقاو معنا. هنا كاينه واحد التيكيته خصنا نحيدوها، لان هي اللي جات يعني في البلاصه اللي هو كيتلاقى. نحيدوها حتى من بعد ونردوها. هذا هو الشكل ديالهم بعد ما فتحناه. هذا هو الشكل ديالهم بعد ما فتحناه. ما بغيتش نبقى يعني المراحل كامله نبقاو يعني نضيعوا غير الوقت. حاليا غنفتح هاد البلاستيك هادي. هذا هو الشكل ديالو من الداخل. يعني يعني ملي كتفتحو مباشره كتتبع بعينيك اللي يكون شي حاجه مقلعه، شي خيط مقطع، شي. حاليا غنعبروا الخيط، نشوفوا واش الخيط مزيان ولا خايب. كما كتلاحظوا الخيط واحد الجهه ما كدوش. ها هي هنا، هذه حاليا هذه كدوز، ها هي. ولكن الرجل الاخرى ما كدوش، يعني الخيط مقطع. نعاودو نتاكدوا منه. لا عفوا، الخيط ما مقطعش، لانه انا ما عبرتوش من السيروت، لان الخيط راكب في السيروت عاد دايز للريزيستونس. انا عبرته مباشره في الريزيستونس. الخيط مزيان. آه. لا فعلا الخيط خايب. الخيط عفوا، الخيط خايب، هو ما تيعبرش من هاد الرجل هادي. ها هي الرجل الاخرى واخا مع السيروت دايزه هي كتعبر هنايا.
ممكن الرجل الاخرى اللي غادا نيشان مباشره هي مقطعه من هنا. غنحاولوا نقطعوه تقريبا واحد يعني ربع مترو، يعني بعيده شويه على المكان فين كان راكب، ونعاودوا نعبروا الخيط. الا كان الخيط باقي مزيان غنركبوه، هو نيت كان خايب غنبدلوه. يعني هاد الخيط خايب مباشره، يعني عفوا، يعني هاد الخيط هذا ما بقاش صالح، غنبدلوه بصفه نهائيه. هاد الخيط هذا انا حاليا بدلت ليه الخيط القديم ديالو ها هو، انا بدلته بواحد اخر، غنديرو في الضو حاليا ونشوفوا النتيجه. يعني ولا مزيان، كان المشكل غير في الخيط. نجمعوه ونشوفوا النتيجه النهائيه. وهذا هو الشكل ديالو من بعد ما جمعناه. نديرو في الضو حاليا. ولا عادي، يعني كان المشكل مجرد انه في الخيط هو اللي كان فيه المشكل. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.